خدمنا خطره في الصحراء، كان معنا هكذا sur scène، كان هو يدير l'animation، يقدم هكذا les chanteurs، en même temps يدير هكذا des sketchs وكذا منا. ومن بعد جا يحكي لهم واحد la blague هكذا لل public، هكذا قاعد يحكي لهم واحد la blague، ومن بعد واحد مانيش عارف واش دار، هكذا صفر ولا مش عارف، دار عليه تما، ضحك كاع الغاشي اللي صار la blague هذاك، دار عليه، تعرف رجعوا parce qu'il est doué، حب يصفر زعما، حب شغل يدير له هكذا، فقال جبد عليه تم، جبد عليه blague، قالوا انت déjà بلاصتك ماشي هنا، بلاصتك في الدار، ما تقعدش معنا هنا هكذا بالضحكه، c'est normal، avec humour، il est très spontané. ها فريد il est très spontané، قتلنا بالضحك، الله يرحمه برحمة الله.